بطاقم تحكيم دولي بقيادة هيثم القصعي. لوحة فنية لا ترسم نفسها، بل هناك جمهور يبدع ويتفنن في رسمها مستعينا بريشة الإبداع والخلق والسحر والعشق. نحن يا سادة يا من تشاهدنا وتتابعنا عبر قنوات الكأس الرياضية في ملعب الطيب الميري بصفاقس، وفي ذات اللحظة إشارة بداية المباراة. الأسماء الأساسية بالنسبة للترجي ضيف صفاقس اليوم معز بن من كينغسلي سكري المستند من مير الحنيشي. ترجع الكرة ترجية، المحاولة قريب حكم المباراة هيثم القصعي، والمخالفة على الجزائري ولد وهران يوسف البليلي من الظهير الأيمن حمزة المثلوثي الذي غاب عن قائمة المنتخب التونسي الأخيرة لمباراتي إيران وكوستاريكا، تقريبا لم يغب من 2014. المثلوثي مع مختلف المدربين الذين أشرفوا على تدريب نصور قرطاج، وغاب في التربص الأخير، وكرة ملعوبة للترجي من خلال هذه الكرة الثابتة. يوسف البليلي البحث عن المباغتة، إيقاف مباراة الاتحاد الرياضي المونستيري، وقع إلغاء الهدف واعتبار المكشخة رابحة جزائيا بهدفين مقابل 0. كرة ملعوبة لنادي الصفاقسي من المرزوقي، يرفع كرة طويلة، المحاولة من الحناشي، الكرة الأولى خطيرة، جول! والكرة في المباراة تضيع بكيفية غريبة للنادي الرياضي الصفاقسي. تعكس الهجمة للترجي، أنيس البدري من جهة اليمين، يحاول أنيس البدري، وخالد بن يحيى يعرف صعوبة هذه المباراة وقيمتها خاصة من الجانب النفسي ولا معنوي بهذه الكرة. لمسة كانت من علي المرزوقي، خطأ كبير من حسين الربيع، الحناشي الاسيست ممتازة. في انتظار مصادقة المكتب التنفيذي للكاف عن مشروع ومقترح الترفيع في أندية دوري أبطال أفريقيا. هذه كرة ومحاولة للترجي والتدخل من رامي الجريدي، يرد الترجي على كرة حسين بن علي من غيره. أنيس البدري هو الذي قاد الهجمة الأخيرة بالنسبة للترجي. أنيس البدري الاكسجين بالنسبة للمكشخة في المباريات الأخيرة. البدري كان يظن نفسه أنه في موقع تسلل، تباطأ نوعا ما، وخروج جيد كان من الحارس رامي الجريدي. راميريز يتألق بهذه الكرة. هيثم القصعي 36 عام، قال خميسي ملقى على ارضيه الميدان. تعود الكره مره اخرى الى حمزه المثلوث يحاول الانطلاق النادي الصفاقسي، المثلوث يحاول الامر، حمزه التوزيع على مستوى القائم الثاني. المحاوله الصفاقسيه كانت من علي المرزوقي، والتدخل على سمح الدربالي في العمليه الاخيره. الدربالي هنا والخنيسي هناك، والثنائي ساقط على ارضيه الميدان. من كان يظن القيل امام الاتحاد المونستيري الملعب القابسي والنجم الساحلي، ولا فريق في صفاقس تمكن من تسجيل هدفين. 4-10 فرق وصلوا لمرمى السي اس اس. مستقبل قابس الملعب التونسي من ركلتي جزاء النادي المنزرتي والنجم الساحلي. وفي الطيب المهيري يعني باعداد مميزه بالنسبه لنادي صفاقسي هجوميا ودفاعيا. في المقابله الترجي ب9 مباريات خارج العاصمه بعيدا عن اولمبي المنزه ودره رادس، ولا هزيمه ولا خساره. في اسوء الحالات يعود بنقطه التعادل، 5 ربح و4 تعادل، 19 نقطه من اصل 27. عوده كانت من التسلل لعلي المرزوقي، خبرة لاعبي المكشخة والتعامل بشكل تكتيكي جيد في التنقلات رغم الغيابات العديدة والتغييرات في كل مباراة خاصة في محور الدفاع. هذه من سمات الأندية الكبيرة وقوتها. والترجي ما عادش عنده مشكل، يلعب في رادس، في سوسة، في القيروان، في بنزرت، بن قردان، المستير. المحاولة جول ما عنده حتى مشكل. الترجي ما عنده حتى مشكل، يسجل في الطيب المهيري. طه ياسين الخنيسي، طه ياسين جول، افتتاح النتيجة للترجي. أي هفوة وأي ارتباك من دفاع النادي الرياضي الصفاقسي. المباغتة والتفاعل من بعض أنصار وعشاق الترجي المتواجدون في ملعب الطيب الميري. هذه الكرة والمحاولة والتصويبة، مباغتة أرضية قوية، كرة ضربت في ياسين مرياح، مباغتة كانت للحارس رامي الجريدي. الترجي في طريقه للبطولة مع خليل شمام يلعب كرة اللمسة البينية. سعد بقير من جديد
الى فرانك كوم، كره ملعوبه الى سمح الدربالي، دربالي حول التوزيع، التدخل موجود من ياسين مرياح. تعود الكره مره اخرى، كيف سيتصرف النادي الصفاقسي مع هذا التاخر في النتيجه؟ وهذه كره اخرى ومحاوله للترجي في الباكس، سعد بقير الثاني، لا جول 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 جول. بقير يا خطير، سعد بقير، سعد الترجي بهدف ثاني في الاعداد، الهدف الثاني بالنسبة للترجي الرياضي التونسي. الترجي قوي، الترجي اسماء، الترجي مخيف، الترجي مرعب، الترجي ارقام، الترجي تاريخ، والترجي لا يوقفه شيء. يريد البطولة ان تخضع له هذا الموسم للمرة 78، ويلقى الحل في تصويبة سعد بقير للسريع. كرة باغت رامي الجريدي، 2-0. الترجي اليوم ملك الحلول بعد طه ياسين الخنيسي، سعد بقير. اي بدايه واي رده فعل، لحظات الوصول في اسرع وقت ممكن لمرمى معز بن شريفيه. حمزه المثلوثي بتنفيذ الكره الثابته، معز بن شريفيه، وكره ملعوبه سهله كانت لحارس الترجي. اليوم هي المباراة 124 بين الصفاقسي والترجي في أجندة ودفاتر البطولة المحترفة الأولى التونسية. 123 ماتش في الماضي، الغلبة ترجية عاصمية 56 انتصار، 42 تعادل، والبقية وعددها 25 كانت صفاقسية. تفوق ساحق للترجي في المواجهات المباشرة أمام نادي صفاقسي، والتفوق هذا والسيطرة هذه الحمراء والصفراء لا تقتصر فقط على كرة ملعوبة من جديد. محاولة من ياسين مرياح سكري يعود بالكرة، ياسين مرياح إلى إيدو يطلب كرة على اليسار، أشرف الزواغي حاول التوزيع، كرة ملعوبة المرزوقي، جول! على المرزوقي يضيع كرة هدف العودة في المباراة في تايمينج جيد بالنسبة للنادي الصفاقسي. كرة أخرى تقريبا هذه ثالث كرة بنفس هذه الكيفية، العرضيات هربت على خليل شمام، شاد قدام على المرزوقي، وكرة أخرى تضيع. ضاعت الأولى لحسام بن علي، والثانية على إيدو، والثالثة على المرزوقي، والخليسي في كرة كرة هدف الثالث يقضي نهائيا على مباراة الكو، يضيع من طه ياسين الخنيسي. هجمة بهجمة ولا مخالفة للنادي الرياضي الصفاقسي، الكرة الثابتة ولا محاولة، هذا فراس شوات على المهاجم البديل لكينغسلي إيدو، وكذلك حسام اللواتي يلعب أوراقه على مستوى التنشيط الهجومي وكذلك على مستوى الخط الأمامي. هذه الإعادة بالنسبة للكرة الأخيرة بين سامح الدربالي وعلى المرزوقي في البلانتي في ركلة الجزاء. زاوية الرؤية كانت واضحة بالنسبة للحكم هيثم القزعي. ممكن لو تعاد الصورة من الخلف نزيدوا نتأكدوا فما لمس يعني دفع باليد من سامح الدربالي أو لا. المهم أنه قرار أستاذ التربية البدنية هيثم القزعي لا وجود لركلة جزاء المخالفة بالنسبة للنادي الصفاقسي. الجماهير يعني تضرب اللاعبين في صورة أخرى يعني من صور الملاعب التونسية، وتفاعل الجماهير وفرحتهم بهذه الكيفية، وهي إصابة يعني جمهور النادي الصفاقسي للاعبه كينغسلي السكري. يعني مظاهر وصور مرة أخرى يعني تطرح أكثر من سؤال عن تصرفات فئة قليلة من جمهور الكرة في تونس لسعد بقير. وهذه بعض المقذوفات على أرضية ملعب طيب الميري على كل لون يا كريمة، يعني من الحجارة إلى القوارير إلى الولاعات، ولكم أن تشاهدوا وتصفوا وتعلقوا يعني، والصعوبات حتى ممكن للزملاء المصورين في تونس في ملعب طيب الميري لالتقاط الصور والمتابعة، وأكيد يعني مجهود بدني كذلك كبير من السلطات الأمنية، والحجارة لا زالت تتهاتل على أرضية ملعب الطيب الميري بصفاقس. والله خسارة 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 خسارة
يعني نشاهد ونتابع مثل هذه الصور في مباراة قمة، في مباراة كلاسيكو ممكن حتى وفوز خالد بن يحيى 4 مباريات 9 نقاط 3 انتصارات، ليتوال المستير والبقلاوة، وهزيمة امام الجار النادي الافريقي في الدربي. المقابل غازي الغرايري ثالث الاسماء الفنيه في قياده قلعه الاجداد نسخه 2017 2018 وبكره ثابته من اشرف الزواغي مرفوعه لكن بعيده. غازي الغرايري ثالث المدربين بعد البرتغالي جوزي داموتا، 9 مباريات لسعد الدريدي 10 مباريات، وغازي الغرايري في مباراتين 3 نقاط، هزيمه هنا بالطيب الامهيري امام ليتوال، واحد مطابقه للعسل، العمليات والكرات العرضيه وكرات مهدوره، والترجي نجاعه كبيره، كره من يوسف البلايلي، ترجع كره اخرى نستيمانيت، كريم العواثي، ايثم القسعي، قرار قاضي المباراه في العمليه الاخيره. هذه الكره خطا كان كبير من سمح الدربالي، كرة تمهيد من علي المرزوقي في راس شوات يصوب، والكرة تضرب في الكابيتانو خليل شمام مرة أخرى في المكان المناسب في تايمينج جيد. حمزة المثلوثي، حمزة يتقدم، كرة ملعوبة، جاسم الحمدوني ومير حناشي يتكفل بالرفع الكرة، كوليبالي تدخل شمام، ترجع مرة أخرى كرة من جديد النادي الصفاقسي، ضاغط لكن دون نجاعة، دون تجسيم، دون فرص سانحة للتهديف. الماكينة تنتج لكن لا تسجل ولا تستثمر. ترجع مرة أخرى كرة أخرى جديدة من نسيم هنيد، نادي الصفاقسي يلعب في مناطق الترجي لكن الترجي ثابت والترجي واقف جيدا. كرة أخرى مير حناشي، لمسة إلى حمزة المثلوثي، يرفع كرة حمزة المثلوثي على المرزوقي، الكونترول والتدخل من سمح الدربالي بلاعبين. كرة كوليبالي تضرب في جويني، ترجع مرة أخرى صفاقسية، اللمسة من جاسم الحمدوني إلى حمزة المثلوثي، الضغط من تاع ياسين الخنيسي، والكرة تبقى في الميدان ملعوبة إلى مير حناشي لمسة، حاول يعكس الهجمة، كرة كانت سريعة، المحاولة الأخيرة لنادي الصفاقسي، عودة من خليل شمام، والتدخل الأخير والكرة في الركنية، الركنية يعني الأولى تقريبا هذا الشوط الثاني بالنسبة للنادي الرياضي الصفاقسي قبل 10 دقائق لعب على نهاية المباراة. صعوبات النادي الصفاقسي تتواصل رغم التغييرات بالنسبة للكوتش غازي الغرايري، وكرة ملعوبة من الركنية، المحاولة والترجي ارتباك في الدفاع، المطالبة بضربة الجزاء، يطلب اللعب حكم المباراة والقاضي هيثم القسعي، وتعود مرة أخرى المقذوفات على عرضية الميدان احتجاجا على الحكم الدولي هيثم القسعي. كرة ملعوبة من جديد، المحاولة التغطية، الصغير ياخذ الكرة، حاول يسرع في هجمة جديدة للترجي، يوسف البلايلي 4 ضد 2، البلايلي الصغير الجويني في المنتومان، الجويني حاول يدخل للمنطقة، هيثم الجويني اللمسة الاسيست، التدخل من دفاع النادي الصفاقسي، هجمة سريعة مثالية للترجي يكبر عدد ممكن 4 ضد 2. هذه الكرة الأخيرة اللي طالب فيها النادي الصفاقسي بضربة الجزاء، لمسة الكرة أم لا يعني على العرقلة بالنسبة لفراس شوات. الكرة الأخيرة